السلام عليكم. السالفة الزينة. ابو الفكترة ابو الفكترة ابو الفكترة. جاي عمرهم بيه ان شاء الله يكملوه. هذا طريق الضباط، الضباط الثانية من هنا على اليسرى هاي الشرطة، هذا تساوي قصايد دبس مع قصايد دبس. الويسة الزينة. نطلع شي بالموبايل نشغل. يلا حجي توكل. سعيدة على طريق الخضراء، الخضراء باطن المستعان. ربعة ما ادري، ربعة. دبي مول هذا شلون طريق قدام دبي مول؟ كلام صفحة، اسم صفحة بس الشارع عينك لا تشوف. ما له طريقة حتى التصوير ما يطلع. هذا شارع الانتقام. الله اكبر اكبر. هذا السبلاش، هذا وصلنا السبلاش، هو اسمه السبلاش بس شنو زين، هو بس الشارع هذا السبلاش. مسكين قلبك طرق سامرة انتقام، هو موتوره يراكب ما اقدر اطيق النوب سيارة تراب، يعني حتى الطرق الترابية احسن من عنده، يعني التراب وطسات. روح عيني، روح عيني، روح عيني ابو الكوريلا. بلكي السامرة تظل هيجي، ما اريدها، ما اريد ان شاء الله طق بيها العالم تختار بتونسه. ليش؟ يعني انا الصيد ما تنصيد ليش؟ ان شاء الله سامرة تبقى هيجي، العالم تختار بتونسه. هاي اليوم يوم 30/3، 30/3 يمكن 30/3 اليوم، بس الشهر ايش قد؟ اي 30/3 الخميس الساعة 7:50 أذن صلاة العشاء بسامرة، حاليا بصلاح الدين، العفو هسه طريق صلاح الدين المثنى، صلاح الدين الخضراء، منا صلاح الدين الخضراء، منا صلاح الدين. بس من نوصل السيطرة نطفي التصوير لأن ممنوع التصوير بالسيطرات، يعني ما يرهم تصور بالسيطرة، احترام، واحد يحترم نفسه على مود الناس تحترمه. طول ما انت محترم نفسك، طول ما انت محترم نفسك العالم تحترمك. من انت ما تحترم نفسك العالم ما تحترمك. تعال على السيطرة، كلام طيب، تحترم المنتسب، طفي ال light، ما امشي سريع، السلام عليكم السلام، شلون اللي يحكي وياك؟ بس لا انت مو محترم نفسك، لا طبعا تحاسب. الناس واقف، قانون واقف مثل القانون، تجي ما تحترمه ليش؟ يلا راكب لك عدالي، بس ماكو واحد اكبر من الثاني. هسه عاد احنا نطب وين؟ نطب على المثنى، نطب على صلاح الدين، لازم نقطع التصوير.